في ظل كل هذه المكاسب، جلالة الملك ارتأى أن كذلك المواطنات والمواطنين الفقراء والضعفاء منا أنهم حتى هما عندهم الحق يستافدوا من هذه النهضة الكبيرة اللي تتعرف بلادنا. هذا هو اللب ديال هذا المشروع الكبير اللي حنا بصدده. كذلك أنه خصنا نعرفوا بأن هذا المشروع في الواقع فهو جا تتويج ديال واحد المسار، مسار انطلق انتم عارفين مع مؤسسات محمد الخامس للتضامن اللي رعى جلالة الملك ملي كان ولي العهد، واللي لعبت واحد الدور كبير في هذا الإطار. ثم المبادرة الوطنية للتنمية البشرية اللي كذلك كان عندها واحد الوقع جد إيجابي. نذكركم بأن نسبة الفقر في 2004 من دات المبادرة كانت 15%، واليوم حنا وهبطت في 2017 18 هبطت 4.8%، مع هادشي ديال الجفاف، مع هادشي كذلك ديال الزيادات اللي كانت، عاود طلعت شوية ل 6%. إذن هذا كذلك واحد الإنتاج كبير اللي هو دار.